الله الرحمن الرحيم. كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. بسم الله الرحمن الرحيم. كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتي يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل
سيجعل له الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم كل من في السماوات والأرض إلا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا إن الذين وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما وكما أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو
لهم رجزا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. कारवाने दावते कुरान व हदीस मरकज़े जमइयत अहले हदीस पाकिस्तान।